بعد ما فهمنا في الفيديو اللي فات إيه هي لغة الliquid، النهارده هنفهم حاجة مهمة جدًا لأي Shopify theme developer لازم يعرفها، ألا وهي الtheme structure. طيب زي ما إحنا شايفين هنا ده الlayout بتاع Shopify admin، ده Shopify development store أنا عامله. هاجي هنا عند أي theme هاختار edit code. أول ما الcode editor يفتح خلّيني بس أعمل zoom. أول حاجة لمّا تفتح أي theme على Shopify هتلاقي مجموعة folders أساسية، وكل folder ليه وظيفة محددة. خلّينا نمشي عليهم واحد، واحد. خلّينا مثلًا أنا حابب أبدأ بأول folder اللي هو الmain layout folder اللي اسمه layout، ده جواه هتلاقي فيه file مهم جدًا، جدًا اسمه الtheme.liquid. طيب الtheme.liquid ده يعتبر الmain layout file أو الملف الأساسي للtheme كلّها. ممكن تتخيّله زي الroot layout اللي بيبقى موجود في react project، في أي react project. في كل الصفحات تقريبًا بتبدأ من الملف ده، جواه بيبقى موجود بقى كل حاجة، بيبقى موجود الHTML structure الأساسي اللي بيبقى موجود اللي هو الdoc type والHTML، وبيبقى موجود الhead وبيبقى موجود الbody واستدعاءات الCSS والJavaScript كلّها هتلاقيها موجودة فيه. وبرضه كمان موجود الheader والfooter بتاع الShopify theme بتاعك. في بقى أهم حتّة موجودة هنا في الfolder ده وأنا عايزك تعرفها، خلّيني بس هنا أقفل الheader. هاجي هنا عند الbody وهانزل تحت شوية هالاقي tag اسمه main. الmain tag ده جوّاه بيترندر فيه كل حاجة، كل الصفحات اللي بتبقى موجودة جوّه الShopify وكل الsections، كل حاجة هنا بتترندر في الcontent for layout، هو السطر ده. يعني مثلًا لو أنت على الhome page المحتوى بتاع الhome page هيظهر هنا، لو أنت مثلًا على الproduct page الproduct template هيظهر هنا والcollection وهكذا. فمن المهم جدًا إنك تعرف إن الtheme.liquid ده هو الهيكل الأساسي لكل صفحات الموقع. بعد كده عندنا folder مهم جدًا اسمه الtemplates، وده بقى بيحدد نوع الصفحة زي الindex.json وعندك الproducts.json والcollection.json والpage وlist of collection وحاجات كتيرة أوي. يعني مثلًا الindex.json ده بيعبّر عن الhome page، إيه هي المحتويات اللي بتبقى موجودة في الhome page. عندي مثلًا image banner section اسمه image banner وفي section اسمه featured collection، دول موجودين في الhome page. وعلشان أأكد لك الكلام ده، لو أنا مثلًا جيت عند الtheme بتاعي ودوست هنا edit theme، هيفتح الcustomizer theme editor، وهنا أنا على الhome page هتلاقي عندك هنا image banner وهتلاقي عندك هنا featured collection. ده بالضبط اللي موجود في الكود هنا. ده عامةً الfolder ده إحنا مش بنيجي جنبه، هو حتى قايل لك هنا The contents of this file are auto generated. يعني أنا حتى مثلًا في مجال الShopify theme development نادر جدًا لمّا باجي جنب الفايلات دي، لإن كل حاجة بتبقى dynamic في الShopify ومش محتاج إن أنا override على أي حاجة. حاجة كمان هنا هتلاقي الorder اللي بيبقى موجود فيه الsections اللي بتترندر في الhome page. هنا عندك الأول ظاهر لك الimage banner وعندك هنا الfeatured collection. لو أنا مثلًا بدّلت الاتنين دول، جِبت ده مكان ده وفصلتهم كده، الfeatured collection هاعمل بس save الأول، والfeatured collection هييجي قبل الimage banner. خلّينا نشوف أهو، حتى ما لحقش، هو عمل auto refresh لوحده وزي ما إحنا شايفين. الfeatured collection اللي هو الأولاني وبعدها الimage banner على طول. بعد كده بقى عندنا أهم folder في الكورس ده وهو الsections، folder اسمه الsections، وده غالبًا أكتر folder هنشتغل عليه وإحنا بنبني الcustom sections بتاعتنا. هنا بقى هتلاقي كل الsections اللي موجودة جوّه الShopify، ومن خلالها باتيح للstore managers إن هم يعدّلوا على كل حاجة وإن هم يختاروا section ويعدّلوا عليه. زي مثلًا ما هنشوف كل دي sections موجودة. خلّيني مثلًا أخُش لك هنا، هاعمل بس zoom out. لمّا أنا مثلًا أدوس هنا add section هالاقي sections كتيرة موجودة. طيب ملف الsections ده اللي حياتنا هتكون موجودة جوّاه فيه إيه بالضبط؟ ده بيحتوي على
تقدر تكتب جواه HTML وتقدر تكتب جواه CSS وliquid code طبعًا، وأهم حاجة هنكتبها جواه اللي هو الschema settings. طيب لو أنا مثلًا فتحت section اسمه multi row هنلاقي طبعًا الstyles موجودة هنا وشوية كود، كل ده هنشرحه بعدين. هنا بقى الschema دي الحاجة من الآخر، يعني الschema دي هي المفتاح اللي بنخلّي الuser فيها يتحكم في الlayout بتاع الsection ده، أو يقدر يعدّل في الUI بتاع الsection ده. أقدر upload images، أقدر أعدّل نصوص، أقدر أتحكم في الlayout بتاع الحاجات اللي بتظهر جوّه الsections، وأقدر أعمل حاجات كتيرة جدًا، أتحكم في الألوان وأتحكم في حاجات كتير أوي، عن طريق كل ده بيتم عن طريق الschema settings. طيب بعد كده عندنا folder اسمه الsnippets ده يعني اعتبره بالضبط زي ممكن تعتبره زي component صغير تقدر تستعمله أكتر من مرّة. يعني مثلًا في آخر الcourse ده هنبني section اسمه featured collection. الfeatured collection ده هيبقى عبارة عن collection جواها products. الproducts دي في حاجة اسمها product card، بدل ما أقعد أكتب الmarkup والHTML structure بتاع الproduct card، أعمل الصورة وبعد كده أكتب الtitle وأكتب الprice وأعمل style للframe بتاع الproduct card ده، أنا أعمله مرّة واحدة بس وأرندره كذا مرّة. هو بالضبط بيبقى تكرار للكود في كل section، بتحط له snippets بس وبتعمل له render. بعد كده عندنا حاجة اسمها الassets، وده بيبقى simple جدًا خالص، خاص بملفات الstatic. عندك مثلًا static base CSS. base CSS ده بيبقى CSS code على الproject كله، الproject كله شايف الفايل ده. في عندك مثلًا theme CSS وفي عندك global CSS، دي تقسيمتك أنت بقى لو أنت حابب تعمل كل حاجة ليها CSS الخاص بتاعها. برضه أنا مش عايزك تكون فاهم كل حاجة، مش عايزك تركّز أوي في الكود، أنا بادّي لك نظرة عامة والlayout على الفايلات بتاعة Shopify اللي موجودة جواه. وبرضه الassets ده يقدر يشيل صور، يقدر يشيل SVG files، يقدر يشيل fonts ويشيل زي ما اتفقنا CSS والJavaScript. آخر حاجة بقى خالص عندنا اللي هي الconfiguration أو الconfig file. الconfig file ده تقريبًا موجود في أي project web، وده مش هنيجي جنبه طول الكورس لأن هو بيبقى عبارة عن settings global. ده بيبقى فيه الsettings بتاعة الثيم كله. ده من الآخر اللي بيحدد الإعدادات العامة للثيم كلها، زي مثلا اللوجو والcolors والtypography والglobal buttons. خلينا برضو أوريك بالظبط أنا بتكلم عن إيه. لو أنت رحت هنا للثيم كاستمايزر وجيت هنا عند الجير ايكون الموجودة فوق، هو ده بقى اللي أنا باتكلّم عنه. ده بالضبط الsettings schema JSON. هنا عندك مثلًا type image picker، هنا عندك logo معلش، هنا عندك logo وهنا عندك type image picker، وفي عندك هنا الrange عندك هنا من minimum 50 ل300. برضه ما تركّزش أوي في الكود، أنا بس باورّيك مثال. لو أنا دخلت هنا عند الlogo هالاقي الwidth بتاعه أقل حاجة 50 وأكبر حاجة خالص 300. ده من الآخر اللي هي الsettings العامة، لو أنت عايز تعمل settings عامة على الtheme كله. لازم طبعًا تكون فاهم التقسيمة دي كويس جدًا، علشان كل اللي جاي في الcourse هيتبني على التقسيمة دي، وبرضه ليك أنت مستقبلًا تكون فاهم الtheme structure بتاع الshopify ماشي إزاي. لو حبيت مثلًا تكتشف أو لو تعمل debug لerrors، هيكون سهل عليك جدًا إن أنت تfind الerror ده. وفي الفيديو اللي جاي إن شاء الله هاشرح الschema settings بشكل عام وبالتفصيل، علشان تكون جاهز إنك تخش وتبدأ تبرمج بلغة الliquid. يلا بينا نبدأ.